الصراحة كون غير مشى خرا ونعس غيكون احسن ليا من هاد الرد هذا. واش عائلة المسافرين، نتمنى تكونوا بخير وفي صحة جيده. زانده في تونس وغتزيد تزناد اخوتي. الرد ديال موكا الالطاف بانت ليا شاعله في تونس. المهم جوازات السفر كيتشيروا هنايا. المهم قبل ما ندخلوا نشوفوا ال plan ديال موكا، ما تنساوش اخوتي ديروا ليزيات ولا تفرجوا وحدكم، تخسر الهضرة بزاف راكم عارفين. المهم اللي ما تعرفش تقاليد المسافرين والعادات يفرقع داك subscribe، التعليق ديالكم و les likes. نبداو. كيسولوني ماك ديما كاي عيكم، بغينا نشوفوك ناشط وانا غير مع راسي مخاري، فاشل وفايق تال 12، غارق في ال passé متلف في الحاضر، حياتي مشات غير كيكو باس. شنو؟ والله ما حبيتش، لازم تسبي الباترون ابوك نيك امك القح. بصراحة فكرت مزيان باش كنت ما غاديش نرياكتي على هذا ال clash ولا هذا الرد ديال موكا، لان فيه بزاف ديال تخسر الهضره، وهذا الشيء ما تيعنيش انك شوف، خاصنا موسيقى، خاصنا الراب اخويا، ما خصناش تخسر الهضرة هادي، هادشي ديال الطيابات الحمام. كمل. ابوك فك على الزبي برا، هذا يوث نمون. أحبة ما تزوجي ليا بسبي ما نعرفش علاش صار ما كيك. بصراحة فكرت مزيان باش نرياكشي على هاد ال clash. صراحة ما سمحوا لي وصافي، لان شوف ال clash ولا الرد راه ما تيعنيش السبان وتطيح، لا كلاشي بالموسيقى، عطية شوف عطية موسيقى، ما تعطيش. شوف هادشي هذا تيعني باللي موكا مازال صغير، مازال بهذا المعنى. وسمحوا لي اخوتي التوانسة باللي شوف تقول لي هو راه ثقافة الراب دايرة هكاك، راه فيه ماشي كلشي، ماشي انت مع البداية ما كاينها تخسر. اعطيني مزيكا، بغيت نتمزك، بغيت منين تكلاشي ولا ترد خص تكون عند. كملوا. حتى باش كرا مني كيش كان حديتو فاهم مخا مني كدي جيش تكتب تحكي على امي، يعطيك عصبة ليك ولا لو بيش يعطيك نم امي، ارجل من الراجل اللي في داركم، امك معاود حوايج خلنا نحكي خناركم، ما لقيتكش حتى كي دخل الامهات تعاود حجبانه ولا تعاود راسها ولا يا خويا كلاشي في الشخص، عطي للشخص كذلك. الطاف شوف ما تجبد لياش امها وباها وخالتها وعمتها حنا جالسين هنايا في يا خليونا عاوتاني واش كنقيو الزرع هنايا. كلاشي ليا بنادم، خلينا من الوالدين، هادشي تيعني ملي شوف. وشت عليك في داركم كريم بيك في المنزه، ماك من قوم العاهرات، على ظهري تسقات خمجة ريحتك بالشيات، موكا متاعو كزولات نيكا ميوت بلاش عيات، بيتشا ما تسويش فرانك نحشي فيها سنق البنك، زيد في صرمة نعمل دنك ومبزع. شوف اخوتي ما بغيتش نحكم على الرد ولا على ال clash من ال départ، ولكن الطاف كما كان الحال اللعب ديالها والتكنيك وكيفاش كلاشاتو كان شوية في المستوى على موكا، وكما قلت لكم ما بغيتش نحكم من البداية، نكملوا ونشوفوا شنو تما. في عينيك ندمكش ماني فيك نايك اللي باش يرضى بيك، كتبتك سهلة زيد بازيك زيد لساعة يعصفر فيك على قلب وصنديديك صرمك لازمو cosmétique ونوبوك خلي ربيك، هذا كان طلع راجل استغفر الله على واحد بحبة ما تقارني موكا ماما كيف وحد عصبة ليه وليه عندي خواتي كي نتشد ولا لا يوريك نهارت معايا باش تتحط God damn. كملوا. استغفر الله على واحد بحبة ما تقارني موكا ماما كيف وحد عصبة ليه وليه عندي خواتي كي نتشد ولا لا يوريك نهارت معايا باش تتحط، القحبة مغرومة بيا عندها نسخة من باسبوري اجا فوق متاعي نعمل لك. مغرومة بيا عندها فوتوكوبي من باسبوري ولا كيفاش؟ عاودوا هاد اللقطة. استغفر الله على واحد قحبة ما تقارني موكا ماما كيف وحد عصبة ليه وليه عندي خواتي كي نتشد ولا لا يوريك نهارت معايا باش تتحط، القحبة مغرومة بيا عندها نسخة من باسبوري اجا فوق متاعي نعمل لك كنسبر ستوري زيد تعمل لي شيشة انا واحد من جمهوري شنيا علمي بونا انك تغيشة في باركوري كان على الاخر ماهوش راجل كان كنتي قحبة كبيرة تفت عليا. صراحة خوتي ما عجبنيش الرد ديال موكا لحد الآن، كلمة تقريبا كاع تخسر، ماشي تخسر، ماشي قضية كاع تخسر الهضرة، كلمات ما عندهمش معنى في الرد ولا يا طوط يا طوط. شوف هادشي ما هي تخسر نقولوا اسيدي الراب فيه تخسر الهضرة. دير واحد سميتو واحد شوية ديال تخسر الهضرة وكلاشي بنادم، جبت ليه les preuves، جبت ليه شي حوايج. هنا راه كتكلاشي انت ما عندكش العمق في ال clash ولا في الرد، عندك سطحي. يعني هذاك الشيء كامل اللي قلتي دابا سطحي، ما ضربنيش الصراحه. هذا هو الوضع. تسجل صرمك مشعل فتيلة، قحبة تحب تعمل خبيلة، كرفي صرمك يا مديرة سيلة، نحطك في تحنديرة، نصورك تشطح على شاكيرة. اما ما نضيعش وقتي مع قحاب اللي كيفك، عصبة ليك والبيفك، تيبوك سمعتو يعيفك يمشي. شوف، هاد ال track هذا نقدر نقولوا انا واخا ما عنديش علاقة يعني كبيرة مع الموسيقى ولا ما، شوف هادشي كامل، اي واحد تقول له سير سب ليا فلان ولا سير طيح الواحد بهذا المعنى، سير عطية مرمدو، غيمشي يدير بحال هاد ال track هذا: سير يا فلان تا، سير يا امك راه هادي، بحال داكشي ديال راكم عارفين. يعني ما عطيتيش الجمهور واحد حاجة اللي غادي يقول لك واه كلاشا جاب عليها دواسه مقمحين ولا، فهمتيني؟ هذا هو الواقع. مطبس راسو حاشم جيب ميبونا كيفك، يمشي مطبس راسو حاشم جيب ميبونا كيفك. حتى هوش من ديوث، بنتو قاعدة بين زبوب، قال شنيا مش تسجل بحذا العفة بلينغوس، قول له مكرا والبو. شوف اخوتي، الكلمات ما كاين لا ما نفسر فيهم وما كاين ما نقول اصلا، لان راكم عارفين كلمات راه شي حاجة اللي ماشي تحت الصمته، راه تحت الركبة ولا ما عرفتش كاع نقول لكم. صراحة موسيقى موكا واعره، سمعت التراكات ديالو، سمعت شي حاجة عنده صراحة مزيكا وعنده كلشي، ولكن هنا كون غير مشى شرب شي كويس ديال الماء ولا مشى غير ولا ما نقول لكم. يعطيك عصبة ليك وليها، مش كي تيكت بلا ساعة ولا العصبة تجيبو فيوز سب، كان تحب قول لي نعطيك شوية فرختك. العصبة عاودها هنا كبر اكثر من الكلمات اللي كتبهم. العصبة راه تتعرفوها، سمحوا لي على هذه الكلمة هذه، توانسة تيقولوها بزاف، والله الا قالها اكثر من فيك انت يوم تاع البلدية، شوفوني بديت نفك الكل معي دارت بيا، باش نولي لو الكلام صحيح ماهيش غرورية. كانك على ليك الزبورة كوفر في تليفوني، قحبة بلوندا قاتلي موكا قطع لي سبوري، ما نعرفش باللي كيفك بوتا I'm so sorry ما الرد فيه 5 دقائق وباقي تقريبا راه كل دازت منه شي نص ديال ال track دابا مشى، باقي ما ضربنيش، ما سمعت حتى حاجة اخويا، والله ما سمعت حتى حاجه. ما داكشي كامل انتي دايره، انتي قاعدة ما بين هادو دايرة هادي، امك باك جداك خالتك، اسمحوا لي. كيفك بوتا I'm so sorry. استغفر الله على واحد، قحبة ما تقارني موكا مومو كيف حد، عصبة ليه وليه عندي خواتي كي نتشد، ولا لا يوريك نهارت معايا باش تتحط God damn. خوتي ولا التوانسة خوتي، ما تفهمونيش غلط، لان ال track ولا هذا الرد هذا بصراحة كون غير مشى خرا ونعس غيكون احسن ليا من هذا الرد هذا. ويا حسرة زعما ماشي طفله نحقروها، يعني مع طفله كنا غير استغفر الله على واحد، قحبة ما تقارني موكا مومو كيف حد، عصبة ليه وليه عندي خواتي كي نتشد، ولا لا يوريك نهارت معايا باش تتحد. قبلك لاش زبي توا لعبة صديقي، قول له طار الزبي ولا نيكك في طريقي، حيا ليلة خوتي غادي نحبسو هنا، ما كاين لاش غادي نكملوا ال track اخوتي ولا هذا الرد هذا، سمحوا لي بزاف، ما خصنيش نحكم وما خصنيش سميتو، ولكن هادشي اللي تيبان لي لا علاقه، ما عنده علاقة بالرد، ما عنده علاقة بالموسيقى. ما سمح لي، هادشي هذا عندك فريا ابرو حتى حاجه. سمحوا لي اخوتي الجمهور. المهم هادشي اللي كاين في هاد ال track هذا وفي هاد سميتو، كون غير ما درنا عليه réaction احسن. المهم تهلاو ليا في ريوسكم وتهلاو، نتلاقاو في réaction جديدة ان شاء الله.